وعرفنا احنا الذهب يتخلى عن الراس، بس انت اللي لبسك عيب وحراج، مو كل الذهب بيتكشخ الناس. الحجل يفرق شكل عن ملبس التاج، ام نغصان شلعت دقيت لك ساس، او جوا ينبتت يا ما صرت صاج، شجرانة تعض يا مقبض الفاس، بعد حجمك الحجم هواي يحتاج، ما تقنع نعاقه يصير غطاس، لو لا تحاول تقل مشلل وفاج، شلون المال شف يكتب لك الراس، او يطر بحر الشعر ويشق الامواج. الشاعر مو هويته تصير القياس، ما قيم شكلها العظم لو عاج، الشاعر على الورق من يكتب احساس باحساسه يتقيم شل بالباج. الله. ترى المال ظهر بالشعر ينداس، لا يشلب فوق الصرت الاسياج، الوفي كون وفي الحد قطع الانفاس، سيد لا يصير انقلب حجاج، سيد لا يصير انقلب حجاج. الله.